مدير شركة سافر في رحلة عمل ومعاه السكرتيرة. لما دخلوا الفندق المدير قال: تحبي أحجز لك غرفة كمراتي ولا كسكرتيرتي؟ هي ضحكت وقالت: هو في فرق؟ قالها: طبعا، لو مراتي تبقى غرفة فيها جاكوزي وبلكونة تطل على البحر، إنما لو سكرتيرتي تبقى عادية، سريرين ووشك في الحيط. ابتسمت وقالت: خلاص، اعتبرني كمراتك. بعد شوية على العشاء سألها تاني: أطلب لك الأكل كمراتي ولا كسكرتيرتي؟ قالت له: وبرضه في فرق؟ قالها: مش معقول تشوف اسم الله وما تعملش لايك واشتراك. أكيد لو مراتي هطلب لها كبدة ومشاوي وكافيار وطبق سمك، إنما كسكرتيرة هجيب لك بيتزا وساندويتش. ضحكت وقالت: لا يا سيدي، اعتبرني كمراتك. خلصوا العشاء وهما طالعين الغرفة. قالها: طب هتروحي تنامي كمراتي ولا كسكرتيرتي؟ ردت بسرعة: هي جيت على دي، خليني كمراتك. المدير ابتسم وقالها: تمام، تصبحين على خير. روحي نامي في غرفتك وأنا هنام في غرفتي، أصل حتى مراتي بعمل معاها كده لما نسافر.